حط واش كاين في يدك. شوف الباسا تاعو الناحي بياسه حبه. شوفوا المغرب واش داروا اليوم. هنا المغرب حبوا يطلعوا على حكيمي، مالوا عليهم الكونغو 4-2. ما كاش خبزه لهنا، تفوق عدد ديال الكونغو. دي بالون وروح لعب بعيد، بدل من الجهة العكسيه. انا نسيقو من الجهة اليمنى، يحكم الكره، يلعب en soutien، يلعب اللاعب القادم من الخلف، يمشي في عملية بناء جديده، يمدها لبن صغير، يخرج عليه تاع الكونغو. شوف اوناحي كيفاش دار appel ما بين الخطوط. joueur تاع الكونغو anticipa، مشى باش يدير له pressing، راح يدير له عملية ضغط. شوف وين orienta ال contrôle، توجيه الترويض، مشاه المساحة في ظهري يمشي. ومن بعد شوف ال dribble، اي ظهري كيفاش ضرب وبهلك على ظهرك. هاك انت صورها، الجول تاع الكونغو صورها كيفاش هاني. زيد شوف l'appel، طلب الكره في ظهر المدافعين اللي دارها الكعبي. هنا هربت له، بصح باين بلي كان يقلق حكيمي ضرب. هو امسية صعبة اليوم. هنا اكاردي مدها لشادي. شوف مليح الناحي كي طاح له يحوس على الكره في القدم ديالو، دار له appel. شي هذا جبد معاه المدافع تاع الكونغو، aspiré، دار له عملية سحب، خلاها مرابط فارغ. روحك لبستها شحال تلبس كافي. زيد شوف الحركة بدون كره شحال مهمه. ابراهيم دياز يخرج يحوس على بالون في رجلو، يفيكسي مع حبيبنا هذاك مدافع تاع الكونغو، ويفرغ الرواق الخارجي ولا l'espace اللي على la ligne اللي عتوش، فرغوا لزياش. شحال مليحة تمشي بلا بالون، هذا هو ال principe. ومرابط قدر يلقى حكيم بهذيك التمريره البعيدة في ظهر الدفاع، دا حطو في ظهره، البس coup franc جا قدك. شكون لبسهولو؟ ماشي زياش، حكيمي يلبسهولو. يا روح يا وسماك، واش راك تشوف؟ ولي للستاد، ولي للستاد. واش اكتشفت حاجة خير من حكيمي وزياش؟ ولي شوفهم. حكيمي يقرب من الكره، يدير عملية تمويه، نهضر مليح عربيه، وزياش يرمي في ال paquet. شوف الكره الثانية للمغرب، زيد تولي ثانيك، هيا الكره الثانية تولي المغرب، دعاوي الخير، ولي تخبط هكذا. حكيمي ومرابط كراوها هذيك الجهه، داروا جبهه. شوف كيفاش تعاود نفس اللقطه، مرابط بتمريره بعيده، تمريره تقدميه، يلقى حكيمي centre، تعاود تولي الكعب، يخبط. يا وين لا عمر على 3. الكونغو هكذا ما بقى لهم غير مهارة فرديه، اللاعب ما تيري ليش مانيش لاعب. ومن بعد شو افريقيا، شو كيفاش نفضوا السيد بحر بالون يا ورجلك ماشي بالون. هنا لو كان تشوف مليح تلقاو ناحي كي مد الحكيمي، خرج على la ligne وراح دار appel، دار عملية طالب الكره، وناحي فيكسا ولا خرج معاه هذا المدافع اللي ما خرجش على حكيمي وما دارش الرقابة لأوناحي. هاو الكعبي في دارهم مليك خبط الرابع، راح نقولوا بزاف خبط اليوم على حساب الشوفه. بن صغير هذاك ولا غير حار، ما يخافش كاع في وسطهم داخل، malgré يضربوا فيه. هنا حط كلش من يدك وشوف la passe تاع ناحي، شوف كيفاش حطها للكعبي. خويا العزيز، رجلو هاد السيد تقادرها يا خو، هكذا خمسوا لهم. ما الكعبي يخرج من بلاصتو يحوس على اوناحي باش يلقاه في رجلو، soutien بن صغير ويجبد مع هذاك ال défenseur تاع الكونغو، تفتح ligne de passe في ظهرو، بن صغير مد ال joueur في ظهرو. OK، ومن بعد كملها رحيمي بالسادسه، يعني الزينة 6-0.